بغضب عليك إذا ما بتروح لعند أبوك، سمعان؟ بغضب عليك. خذها سفرطاس ودي لأبوك وضل معه وخلص. أنا حكيت مع الشاه بندر، مسافرين على اسطنبول مشان نداوي أبوك هنيك. روحت أبي على اسطنبول كلياتها ما لها طعمة يا ستي. أبي مو مرضان، أبي تعبان نفسيته، ضميره عم يوجعه. أنت عامل مثل ما عم قلك واترك الباقي علي، أنا بعرف شغلي مع أبوك. افتحوا! منو هدول؟ لك افتحوا! لك افتحوا! لك إذا في رجال بلد الغنم هلا بيطلعوا عليك. أنا بعرف شغلي مع هدول الرجال. كل حلوة بحق يضل قاعد بالبيت وتلاقي حين مات والزعراء رح يكسروا الباب يا ستي. لك شلون بدك تطلع ونحن ما بنعرف مين هدول وشو غير هدول؟ شلون بدك تطلع؟ ببوس ايدك يا ستي خليني اطلع. ببوس ايدك ولك على دمي ما بتطلع يا ستي. ببوس ايدك خليني اطلع وربي هالزهران اللي ما بيعرفوا حرمة البيوت والاب. ورحمة ابي، ورحمة ابي تحت التراب، ما ببل غير بعشرة من بيت الغنم بدل ابي اللي قتلتوه غدر. يا عبد الحيل يا مهطل لك اترك هالسكينة، قلت لك على دمي ما بتطلع. ركعوا واللي ما بيعرف يسأل عني، أنا اللي راح أبي غدر على إيدكم يا أولاد الخزة والنزالة، وسفير الجال بنت الغنم هلا يطلع يواجهني. لك افتحوا! لك افتحوا! لك إذا كان كل الجال افتحوا! افتحوا! يا معلم عمر! يا معلم عمر! الحق يا معلم عمر الحق! شو فيك ماجد؟ الحق يا معلم عمر! وفك بيت عمك من بين ايدين بيت الدنان، ابن القتيل جاي وجايب معه شله من اهليته وجاي ياخذ بتار ابوه وراح يكسروا باب بيت عمك. ورحمة ابي تحت التراب، ما لنا متحركين من هون قبل ما ناخذ بالدار ونخلي الدم للركب، واذا في رجال بيت الغنام يطلع هلا يواجهن. وحق لا انت عم تدق على بيت عمي وبيت عمي من يوم يوم الرجال وراياتهم مرفوعة بيارق، وأنا رح خلي راياتكم تحت الصرامي. الرجال ما فيكم يورجيني حاله ولا أنا رجال من يوم يوم لولاك. أرجع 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 رافضاً بمنتع أنا حدشرك هلأ وخليك تولي، بس رحمك لولي والصالحية. إذا بتعيدها مرة تانية رجعك محمل على ظهرك، وإذا بتفكر مرة تانية تأذي حدا من بيت عمي أنت ولا حدا من رفقاتك بيكون عم تحفر عبرة بإيدك. فهمت؟ أمولا قوم قوم يلا روح ولي يلا نشوف يلا خلصت وين عليك تكوني ولي ودول نار دول رح ما عاش مين يحط عليك ورده ونحن عايشينك حمي الدواء دوت يا رحمة ماما الدواء دوت مرت عمي أنا وكل شيء بملكه تحت أمري، بس موضوع الأمانة ما فيني أتصرف فيه. أكون جوزه مخلوقة جوزوها، بس عبد الحي لساته صغير بضل هون ببيت سته غصبا عن اللي بيرضى واللي ما بيرضى.